سمير من وهو صغير مامته بتختار له اللبس وكل حاجة عندها تحفة. دخل اعدادي ولونت قطه ألوان كانت شايفاها تحفة. وفي يوم وهو في ثانوي كان عاوز يشتري جزمة جديدة، طلعت له من مخزن العيلة جزمة جده، ولما اتصدم قالت له تحفة. ولما طلب طقم جديد يحضر بيه عيد ميلاد وحيد، طلعت له بدلة خاله فريد، ولما اعترض قالت له تحفة. ولما حبوا يطلعوا مصيف وسمير طلب من على النت مايو، كانت مامته جابت له ورثه من ابوه، ولما ظهر عليه الانهيار قالت له تحفة. ولما دخل الجامعة وشاف انه مختلف ونظرات صحابه مش لطيفة، قال له كيمو نجم الشلة غير مودك، ومن ايطاليانو يلا اختار هدومك. ايطاليانو اصل الشياكة والاناقة واحدث الموديلات باسعار وخصومات ومفاجآت، ومش هتجيب حاجة من بره، يعني كل اللي نفسك فيه جوه ايطاليانو هتلاقيه. تحفة تحفة. لبسك منين؟ من ايطاليانو. تحفة ايطاليانو، فكر ايطالي بقطن مصري.